شاء الله نوريكم كيفاش تصنعوا l'inter ديال TNT. نحتاجو هاد الكابلي، ها هو، نحتاجوها هي هادي. الا ما عندكش هادي ماشي مشكل، وجيب بحال هادي كالا ديال العود. الا ما عندكش هادي راه تلصقو غير في هادي. المهم ونحتاجو بعض المسامير او بولونات او اللي عندك. المهم نقطعو هذا، نعبرو بحال هكا، نقطعوه في الوسط. نحتاجو واحد المنشار باش نقطعوه. كما قطعناه بهاد الطريقة هكا نقادوه. كما كتشوفوا ولاو عندنا جوج. دابا نحتاجو هذه، ها هي، غنديروها هنا بهاد الطريقة. كنتمنى يبان لكم باش يبان لكم مزيان، كما يبان لكم هكا احسن. وغنجيبو واحد المسمار غندكوه هنا. ندير واحد المسمار هنا، وهذه بعدا هي الاولى. غنديرو ليه بحال هاد الشكل هاك. كما كتشوفوا نجيبو هاد الاخرى هكا، ما نحادوها، خلوها ما تحاديش، ها ما تقربش لهذا، الاحسن هي تكون بعيدة واحد شوية. شوفوا هذا الشيء هذا مزيان. في الارض هنا ندركوه واحد شوية، كيهرب المسمار. نبقاو معاه تنجيبو البلاصة دي صافي باغي. ها هو دابا غندكو هنا. كما كتشوفوا دابا واخا غير نضربوه من هنايا بالموس. بهاد الطريقة هكا. نرفعوه واحد شوية باش نديرو ليه هاك. بحال هاد الشكل. نعرو هذا عاوتاني. الطريقة راه ساهلة، صوبو غير راسك، ما تحتاج لا تشري لا l'inter لا والو. هذا يشد لك مخير فيما كنتي، يشد لك هذا. وبهاد الطريقة هكا كدينا l'inter كما كتشوفوا. دير واحد هنا واحد هنا، هادو مفروقين على بعضياتهم. ها بهاد الطريقة هكا كدينا l'inter، تسد عليه هنا، دخل كابل من هنا. تحياتي لكم، اللي عجبو الفيديو يدير اشتراك في القناة، وبارك الله عليكم.